السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواتي، جمعه مباركه، كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم هذا الموديل وغادي نعرفكم عليه شويه، وإلا عجبكم ان شاء الله نصوروه مجموعين فيديو بالتطبيق ديالو ونشرحوا لكم بطريقة سهله. هذا الموديل كيجي غزال بهاد les plis اللي كتشوفوا تحت هاد القطعه، كيجي مناسب للسيدات الحوامل، حتى السيدات اللي كتكون عندهم شوية الكريشه، ما كيخليهاش تبان نهائيا. المهم غادي على السريع غادي نصور معكم تشوفوه ومن بعد نشرحوه كله. وبالنسبة للنوعيه ديال الثوب، بامكانكم تخدموا بجميع انواع ديال الاثواب. انا خدمت هنا بثوب سخون ديال الخيط، كيجي غزال في اللبسه ديالو. الاخوات اللي كيبغيو اللباس طويل او عصري على شكل جلابه. وهنا كتشوفوا درت هاد الصديفات هادو تحت منهم سلسله، وهاد الصديفات راه كيبقاو غير ديكور كانه بصدايف. هنا خدمت بهاد les aiguilles، ان شاء الله غادي نصور معكم شي فيديو عليهم كيفاش كيتصايبوا. ونفس الشيء هاد les aiguilles دخلتهم حتى في هاد القطعة تحت الباط او في نفس القطعة اللي كاينه في الصدر. وهنا كاينين قطعات اخرين، حاولت انني في الكتف ندخل الظهر ديال الثوب والكم كيجي على هذا الشكل. حاولت مرة اخرى ندخل الظهر ديال الثوب وخدمته بهاد les aiguilles اللي اختياريين الا بغيتو. كيجي موديل غزال، كنتمنى انكم تجربوه. غادي نصوروا معكم اسهل الطرق ان شاء الله. نخليكم حتى نتلاقاو ان شاء الله في التصوير او في التطبيق ديالو.